على مر التاريخ كان في كائنات مرعبة وفظيعة مشيت على الأرض، ويبدو كده إن أكثرهم خطورة وضخامة انقرضوا الحمد لله. في القايمة دي مش هنتكلم عن الحيوانات اللي كل الناس عارفاها زي التيريكس والسبينوسور والتيرانوسور. أقول لك على حاجة، مش هنتكلم عن الديناصورات أصلا. النهاردة هنتكلم عن 10 حيوانات مرعبة هتكون سعيد إنها انقرضت، ما بين قوسين كده مش منها الديناصورات. السلام عليكم. فيديو جديد بحدوته جديد. هنبدأ برقم 10 وهو جيجانتوس. يلا يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج، احنا ناقصين لبخه في الكلام، ناقصين لبخه. رقم 10 وهو جيجانتو بيثيكوس. ده كان قرد ضخم جدا وقريب لإنسان الغابة. كان عايش في الغابات اللي مليانة خزران في الصين والهند وفيتنام. كان عايش في العصر البليستوسيني. القرد ده كان نباتي، وده من ستر ربنا على أجدادنا، بس منظره مش هيبقى مريح للعين خالص. كان طوله يوصل ل 3 متر ووزنه حوالي 1200 رطل، اللي هو حوالي 445 كيلو، ولو إنسان قرب منه مش هيستنى دقيقة عشان يستخدم قوته ضده. القرد ده انقرض من حوالي 300 ألف سنة، وده غالبا بسبب صيد البشر ليه أو تغير المناخ. رقم 9 وهو نوع من انواع العقارب كان طولها حوالي متر. الاسم العلمي ليها هو بومانوس كوربيوس. العقارب دي كانت شبه العقارب اللي بنشوفها دلوقتي، بس الفرق انها كانت بتوصل لطول متر. كان عندها مخالب حاده ولسعه سم زي اللي هنا بس على اكبر شويه، ومش معروف السم ده قاتل قد ايه، بس الكميه اكيد كانت كتيره وكانت قاتله جدا. تخيل معايا ان الفتره دي كان فيها صراصير قد القطط ويعصوب بحجم الصقر. تقريبا اليعصوب ده اللي هو فرس النبي، احنا بنقول عليه فرس النبي، ودود طويل يوصل ل 3 متر. رقم 8 التماسيح العملاقه. ولو التماسيح العاديه مش كفايه بالنسبه لك، تعال شوف الوحش ده بقى. الوحش ده كان اسمه باراسورس. هتقول لي ايه ده يا عم؟ ده انت قلت في الاول مفيش حاجه اسمها مش عارف ايه سورس في الاول. لا يا حبيبي، انت بتاخد بالشبه ولا ايه؟ ده تمساح، التاني كان ديناصور. المهم الباراسورس ده كان عايش في امريكا الجنوبيه من 8 مليون سنه، من قريب يعني. كان حجمه اضعاف التماسيح اللي موجوده النهارده. طوله كان حوالي 13 متر، يا ساتر يا رب، يعني طوله اكبر من التمساح العادي مرتين. وكان قوي جدا لدرجه انه يقدر يبلع انسان كامل بحاله. ومش كده بس، ده كان قادر يقتل التيرانوسور ويكسبه كمان. ورقم 7 معانا في القايمة هو كوتزالكواتلس، أكتر الكائنات المرعبة اللي جت في السماء. طائر ضخم جدا وكان طوله تقريبا زي الزرافة. جناحاته كانت بطول من 12 ل 15 متر، يعني بحجم طيارة صغيرة. الغريب في الكائن ده إن جسمه كان صغير، ورجليه ورقبته ومنقاره كانوا طوال جدا. والغريب في الموضوع إن العلماء كانوا بيقولوا إن الطائر ده ما كانش بيطير عشان يصطاد، لكنه كان بيمشي على الأرض ويصطاد أي كائن ممكن يبلعه، سواء كان بحجم الكلب أو حتى بني آدم. يعني هو كان مركب جناحات سكن بس، بيلعب بابجي هو. ورقم 6 وهو معظمكم عارفينه واشهر واحد في القائمه دي، وهو الميجالدون. وده كان اكبر قرش عاش على الارض، وفي ناس لغايه دلوقتي بيقولوا ان هو لسه عايش. كان شكله شبه القرش الابيض بالظبط، بس حجمه ضخم جدا، اضخم منه اضعاف اضعاف. الميجالدون كان بيوصل ل 60 قدم، ووزنه ما بين 50 ل 100 طن. انقرض من حوالي 2.5 مليون سنه تقريبا. كان بيفترس حيوانات زي السلاحف البحريه والحيتان. تخيل ده لو كان موجود دلوقتي كناش هنروح نصيف. بالعقل ما هيش ماشيه كده، بس هي مش ماشيه كده. بعدين يا ابني يحصل ايه يا ابني؟ يا ابني ده انت ابو تبوله يا ابني، يا ابني انت كحيان، انت كحيان يا محمد. رقم 5 معانا في القائمه هو جورجونوبس او جورجونوبس. وده بقى اللي ما يعرفش، قبل الديناصورات اصلا كان في كائنات بتسيطر على الارض، وكانت كائنات مرعبه جدا، وهم دول بقى كان اسمهم الجورجونوبس. الكائن ده عاش من 260 مليون سنه، وكان طوله من 6 ل 10 اقدام. كان سريع ومفترس جدا، وده خلاه في قمه السلسله الغذائيه. كان فوق الاسد كده بشويه. الاسنان الكبيره اللي عنده كانت بتطلع بره فكه السفلي، كانت بتخليه خطر حقيقي. والامانه لو شفت حيوان بيطلع سنانه بره فكه السفلي انا هضحك عليه، مش هخاف منه. المهم رقم 4 وهم طيور الرعب. الطيور دي كانت من المفترسات الأقوى في أمريكا الجنوبية وأجزاء من أمريكا الشمالية. عاشت في العصور الميسونية والبليسونية قبل ما تتبدل بظهور القطط الكبيرة والحيوانات المفترسة التانية. ما كانتش بتطير، لكنها كانت بتجري بسرعة رهيبة. العلماء بيقولوا إن هي كانت بتجري بسرعة الفهد، وكانت ضخمة جدا. أطول طائر فيها يوم ما يضربوا الدم كان يجيب 3 متر ووزنه نص طن. وكانت بتستخدم منقارها اللي طوله متر لقتل الفريسة بتاعتها، واللي ممكن تكون حصان أو جمل أو حتى مين عزيزي المستمع، أو حتى البني آدم. البني آدم معانا في كل حاجة. أي حيوان مش لاقي له حاجة ياكلها يقول لك أو حتى البني آدم. رقم 4 وهو تيتانو بوا. تيتانو بوا ده هو أكبر تعبان عاش على الأرض. طوله كان بيوصل لحوالي 15 متر ووزنه أكتر من طن. كان بيعيش في المناطق الاستوائية من 60 مليون سنة، وكان بيقتل الفرائس بتاعته بالضغط زي البوا العادي، بس بقوة رهيبة بقى النباتي. أي حاجة كانت بتقع من قبضته كان بيبلعها، زي ما البوا بتبلع الخنزير الصغير كده. وطبعا كان بياكل أي حاجة في وشه. أي حاجة بقى، كان أي حاجة في وشه، حصان، جمل، أو حتى من عزيزي المستمع أو حتى البني آدم. ورقم 2 معانا في القايمه هو الارثوبلورا. لو عمرك شفت ام 44 وفكرت انها مقرفه، ارجع اعتذر لها تاني وتعالى لي، عشان هتعرف النهارده ان في كائن اسمه الارثوبلورا كان اضخم منه واكبر منه. كانت دوده ضخمه جدا وطولها حوالي 3 متر. كانت شبه ام 44 بالظبط، بس على اكبر شويه. مش متاكدين او مش معروف ان هي كانت مفترسه ولا لا، بس شكلها لوحده كان كفايه يعني. وطبعا كانت بتاكل حبيبك مين؟ البني ادم. لا طبعا. ورقم 1 في القايمه معانا وهو الموساسورس. الكائن ده كان واحد من اكبر مفترسات البحريه. طوله كان يوصل ل 50 قدم، وكان عنده فك زي التمساح مليان اسنان حاده جدا. كان حجمه 3 اضعاف اقرب منافس ليه اللي هو كان الحوت، وده كان بيخليه يقدر يبلع قارب صغير
كلهم واحد. ولغايه هنا يكون وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى لو الفيديو عجبك ترزعنا اللايك المتين والاشتراك في القناه. كان معاكم مصطفى من قناه مصطفى فيتش، واسمها مصطفى فيتش، اسمها مصطفى فيتش، عشان انا عارف ان في ناس مش عارفه تنطقها. ايه ده؟ سلام. نسيت اقول.